عمل سهل ويسير تنال به جوائز ثلاثة، كلما دعوت الله سبحانه وتعالى أعطاك الله واحدة منها يصرف عنك بها البلاء ويحقق لك بها الرجاء ويجعلك بفضله سبحانه وتعالى مع أهل الجنات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الكرام، كل منا يدعو الله سبحانه وتعالى، ومنا من يقول: يا رب دعوتك فلم تستجب لي. والله سبحانه وتعالى حكيم ورحمن ورحيم، الدعاء لك رصيد عند الله سبحانه وتعالى، ولذلك في الحديث: الدعاء مخ العبادة. فإذا أنت دعوت فعليك أن تدعو الله، وعليك ألا تقول لم يستجب الله لي، فإن دعاءك يحقق لك جائزة من جوائز ثلاثة. الجائزة الأولى أن الله سبحانه وتعالى يستجيب أو يعجل لك الدعوة في الدنيا، لأن في مصلحتك أن يحقق الله لك هذا الدعاء الآن. وأما الجائزة الثانية التي تصادفك ويكتبها الله لك ويحققها لك إذا دعوته بما يناسب حالك، انطلاقا من حكمة الله ومن رحمة الله ومن علم الله بك، أن الله سبحانه وتعالى يدخرها لك في الآخرة. وادخار الدعاء في الآخرة لتجد زادا ورصيدا من الحسنات ينجيك من عذاب جهنم ويدخلك إلى جنات النعيم. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك: يا أيها الداعي إلى الله، يا أيها المستجيب لقول الله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. يقول لك: وأما الجائزة الثالثة التي تفوز بها إذا دعوت الله سبحانه وتعالى، وهو أن يعطيك الله عطاء غير ما طلبت في الدعاء، أن يبدلها الله لك بمسألة أخرى. فقد يسأل الإنسان مسألة ويرى الله سبحانه وتعالى أن غيرها من المسائل خير له أن تقضى الآن، فلك بالدعاء إحدى ثلاث: إما أن يعجل الله لك إجابة الدعوة، وإما أن يؤخرها الله لك في الآخرة ادخارا منه سبحانه وتعالى، وإما أن يبدلها الله لك بشيء آخر في مصلحتك. وصدق الله العظيم وهو يقول: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا الصراط المستقيم، وأن نكون كما قال أصحاب رسول الله بعد أن سمعوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الحديث، قالوا: يا رسول الله إذا نكثر من الدعاء. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أكثر، يعني الله أكثر في إجابة الدعاء، والله أكثر في ادخار ثواب دعائكم وذكركم في الدعاء إلى الدار الآخرة، والله أكثر في أن يغير دعوتكم لأن تكون دعوة مناسبة ويبدلها لكم بما يحقق مصالحكم في الدنيا. سبحانه رحمن رحيم رب كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.